باختصار يعني ما شهدت الكويت في الايام الاخيره هذه اللي طافت يعني هو امر يعني غير مسبوق. انا اعتقد ان الان يعني لسان حال الشعب الكويتي انه وصل السيل الزبا التعدي على كرامات الناس، امر مرفوض. لذلك انا يعني اود ان اشيد في مبادره الشباب قبيله مطير فيما يخص ان هذا الموضوع ما هو سياسي. تعودنا دائما ان السلطه عبر جويهلها دائما تضرب القبائل نكايه في نوابها. راينا هذا الامر مع قبيله مطير ومع قبيله العوازم وكذلك في قبيله العتبان وقبائل اخرى، حتى البدون لم يسلموا من شره. لكن انا اعتقد ان هذا الامر ما هو امر سياسي. احنا اليوم ما عندنا حكومه، ما عندنا اعضاء مجسمه حتى نطالب النواب بموقف سياسي. انا اعتقد ان الامور واضحه جدا للشعب، لذلك هذا الامر مختصه فيه القبائل. وانا اثني واشيد في مبادره شباب مطير ان ابعاد هذا الامر عن السياسه. وكذلك اتمنى من الاخوان شباب قبيله مطير اللي اجتمعوا ليله البارحه انهم الان يحركون دعاوى قضائيه على كل من اتهم هذا التجمع انه جاء لتصفيه محمد الجويهل. هذا التجمع اعلانه رسمي ان قبيله يجتمعون يشكلون وفد منهم 30 40 50 60 ويغلقون هذا الملف اللي صار من 6 سنوات. كل يوم قاعد تطاو الكرامات وقاعد تهان الكرامات، وفي النهايه على المتضرر اللجوء للقضاء. لذلك هذا الامر لازم نبعده عن السياسه، ما له علاقه بالسياسه. فانا اشيد في مبادره الشباب مطير والشباب القبائل الاخرى لان هذا الامر مرفوض جمله وتفصيلا. انت اليوم انا اتكلم بكل وضوح، محمد الجويهل كان مسجون وحسابه في تويتر شغال. لذلك اي قاضي مباشره سوف يحكم في براءه محمد الجويهل لان هذا الكلام ما هو صحيح. وفقا للمعطيات محمد الجويهل بالسجن والحساب ما زال يستمر. لذلك خلوا الناس تتعامل مع اسلوب السلطه. نعم دكتور خالد، نحن الآن نعيش ذكرى الغزو العراقي على الكويت، لا تعتقد أن هذه الأجواء ربما وهذه الذكرى تدعونا كمجتمع مترابط واحد للالتفاف حول قيادتنا وحول كل هذه يعني الجراح وكل هذه ونبذ كل هذه الخلافات؟ يا سيدي العزيز، أنا قلت من زمان أرد أكررها اليوم، والله العظيم لا يوجد شعب في العالم يحس حكومة على الوحدة الوطنية كثر الشعب الكويتي. في كل حكومات دول العالم الحكومات تحس بالشعب وتعمل برامج للحفاظ على الوحدة الوطنية، لكن عندنا بالكويت العكس. الشعب قاعد يقول نبي نحافظ على الوحدة الوطنية، واليوم الشعب كله يعرف من وراء جويهل ومن اللي قاعد يعبث في الديرة. لذلك أنا أعتقد أن الأمر وصل إلى منتهى. أنت قاعد تتطاول على أعراض الناس وفي النهاية تقول اللجوء للقضاء. أنا بس أحب بس نقطة، ترى مصر وتونس واليمن وسوريا فيها قضاء وفيها مجالس منتخبة، لكن صار الشعب لمكافحة الفساد. هذه نقطة جوهرية ومهمة جدا. نعم، عضو مجلس الأمة 2012 الدكتور خالد شخي، شكرا جزيلا لك.